السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. هذا إن شاء الله غادي نشوفوا الفاريونت نيميرو 3 بالنسبة للديماراج دي موتور. دونك ما تنساوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم جديد ديال الفيديوهات. على بركة الله غادي ندوزو نشوفوا الكرونوغرام ديال الكاي تشارج نتاعنا. كنا ديجا هضرنا بأن أي كاي تشارج ممكن ريبريزونطيو باغ ان كرونوغرام. دونك الكرونوغرام كيبين البرانسيب فونكسيونمون ديال أي كاي تشارج. دونك كيسهل ليا لا رياليزاسيون ديال الشيما دو كوموند دو بويسونس اي دو سينياليزاسيون. Donc nous devons voir la description de la variante numéro 3. Donc contient 3 moteurs M1, M2 et M3. Donc les 3 moteurs ont un démarrage direct. Très bien. Donc nous devons voir le fonctionnement de cette cahier de charge. Donc on a un bouton poussoir marche, on a fin de course FC1, on a fin de course FC2, on a le bouton poussoir arrêt. Donc lorsqu'on appuie sur le bouton poussoir marche, donc démarrage du moteur M1, jusqu'à la fin de course FC1. Donc le capteur FC1 ou bien fin de course FC1 qui dit l'arrêt de le moteur M1 ou qui lance en même temps une temporisation T2. Après la temporisation, on va le démarrage de le moteur M2 jusqu'à la fin de course FC2. Donc quand on le FC2 qui dit l'arrêt de le moteur M2 ou qui lance démarrage de M3. Donc démarrer le moteur M3 jusqu'à le bouton poussoir ديال l'arrêt, jusqu'à l'appui sur le bouton poussoir ديال l'arrêt. Donc هذا هو الكرونوغرام تاعنا. دونك غادي نحاولوا ان شاء الله باذن الله باش غادي نديروا ليلابوراسيون ديال شيما دو كوموند دو بويسونس اي دو سينياليزاسيون. على بركه الله غادي ندوزو ليلابوراسيون ديال شيما دو كوموند. دونك ابارتير من هذا الكرونوغرام تاعنا غادي نعتمدوا عليه باش غادي نقادوا الشيما دو كوموند تاعنا. اول حاجه كنبداو بها هي لاليمونطاسيون. دونك غادي نبدا لا لين دو فاز. دونك ممكن هاد لا لين دو فاز ندير واحد سيكسيونور اللي غادي يدير ليا لا ميس طونسيون او بيان اور طونسيون ديال هاد لاليمونطاسيون ديال سيركوي دو كوموند. اول حاجه غادي نبداو بها هما لي كونتاكت فيرمي ديال لي رولي تيرميك. دونك هذا بالنسبه لو رولي تيرميك نيميرو 1، رولي تيرميك نيميرو 2، رولي تيرميك نيميرو 3. تري بيان. وغادي نزيد معاه لاري. دونك واحد البوطون بوسوار اري اللي غادي يقطع ليا على السيركوي. تري بيان. دونك غادي نبدا نعطي. دونك هذا الاف 1، هذا الكونتاكت ديال رولي تيرميك اف 2، وهذا الكونتاكت ديال رولي تيرميك اف 3. دونك هذا بوطون بوسوار. دونك هذا بوطون بوسوار ديال لاري. دونك غادي نعطي كل واحد التسميه نتاعهم. دونك هذا اف 1 غادي نسميه الاف 1، هذا الاف 2. تري بيان. وهذا الاف 3. وابخي غادي تلقاو البوطون بوسوار اري. دونك غادي نسميه اري. بعد ما شفنا لي 3 كونتاكت فيرمي ديال لي رولي تيرميك و لو بوطون بوسوار اري. دونك هذا البوطون بوسوار اري غادي نحاول نخرج منه بواحد لا لين اللي غادي تعطيني لجميع لي كونتاكت نتاعي. تري بيان. كما كنشوفوا عندنا 3 موتور M1 M2 M3. دونك غادي نحط لي كونتاكتور اللي غادي يتحكموا ليا في لاليمونطاسيون ديال هاد لي 3 موتور. دونك هذا لو كونتاكتور KM1، هذا لو كونتاكتور KM2، très bien. دونك هذا لو كونتاكتور KM2. ندوزو نشوفوا ال KM3. très bien. دونك هذا لو كونتاكتور ال KM3 اللي غادي يتحكم ليا في الموتور M3. دونك غادي نعطيهم تما التسميات نتاعهم. دونك هذا ال KM1، KM2، et KM3. تري بيان. من بعد ما شفنا غادي ندوزو دابا الفونكسيونمون وغادي نبقاو نيتيديو كل حاله بوحدها. تري بيان. دونك اول حاجه عندي البوطون بوسوار. دونك غادي نبدا بلو بوطون بوسوار مارش اللي غادي يكون اوفير. تري بيان. هو هذا لو بوطون بوسوار. دونك غادي ندير معاه كونتاكت المانتيان ديال الكا ام 1 اون باراليل معاه 13
14. دونك غادي نعطيه تسميات. دونك هذا لو بوطون بوسوار مارش او بيان كنسميوه دي بارسيكل. دونك حنا غنعطيوه هنا ام ا. هنا عندي 13 14 ديال من ديال الكا ام 1. تري بيان. دونك هذا غادي نسميوه الكا ام 1. تري بيان. دونك هذا غادي يبقى كما كنقولوا ديماغي جيسكا الفان دو كورس اف سي 1. دونك الاف سي 1 غادي نخدم دو بليطاج اللي يكون عنده كونتاكت فيرمي وكونتاكت اوفر. دونك الكونتاكت فيرمي هو اللي غادي نستعملوه فوق لا بوبين ديال الكا ام 1 باش غادي يدير ليا لاري. دونك هذا غادي نسميه عندي غادي نعطيه كونتاكت فيرمي ديال من قلنا ديال هذا غادي نسميوه الاف سي 1. تري بيان. دونك هذا الفان دو كورس الاف سي 1. دونك اللي غادي يكونوا فيه قلنا دوبليطاج. دونك الاول غادي نعطيه فيرمي فوق لا بوبين ديال الكا ام 1 اي لوطخ غادي لونسي ليا واحد لا طومبوريزاسيون. دونك هذيك لا طومبوريزاسيون دونك هي اللي غادي نخدم عليها ان شاء الله باذن الله. تري بيان. دونك غادي نرسم واحد لو كونتاكت اوفر ديال من قلنا ديال الفان دو كورس نتاعنا اللي غادي يكون تابع له. تري بيان. دونك حتى هذا اف سي 1. دونك هاد لي دو كونتاكت راه عندهم كما كنقولوا فونكسيونمون كوموند وحده. دونك هاد الاف سي 1 هو هاد الاف سي 1. دونك عندنا كونتاكت فيرمي وعندنا كونتاكت اوفر. الكونتاكت فيرمي خدمناه باش نديرو لاري ديال الكا ام 1 والكونتاكت الاوفر غادي نعطيوه لواحد كونتاكتور الكا ا. دونك غادي نبقاو نبدلو التسميه. دونك الكا ام 1 غادي نبقاو نعطيوهم لي موتور ديال اللي غادي يديروا ليمونطاسيون ديال لي موتور والكا ا غادي نعطيوهم لي كونتاكتور اوكسيليير. دونك على بركه الله. دونك غادي نديرو كما نسميوه التسميه نتاعو الكا ا 1. غادي هاد الكونتاكتور الكا ا 1 غادي يكون غادي نزيدو معاه واحد البلوك طومبوريزي الاون ديلي او بيان او طرافاي. دونك غادي يحسب ليا وغادي يعطي هو الكونتاكت باش غادي يدير لي ليا الكا ام 2. تري بيان. دونك هذا غادي نديرو له واحد حتى هو المانتيان تاعو. تري بيان. دونك هذا 13 14 ديال من ديال الكا ام الكا ا 1. تري بيان. دونك هذا غادي نخدموه باش غادي يعطيني لاليمونطاسيون. هذا خليته اوفر. دونك غادي نعتبروه في الاول بان راه دايز ليا لاليمونطاسيون باش غادي ندير لاري ديالو. تري بيان. دونك كما كنشوفوا جو ريبيت لوغسكو نابوي سور لو بوطون بوسوار مارش قلنا ليكسيتاسيون ديال لا بوبين كا ام 1. هاد الكا ام 1 دونك غادي يبقى ديماري جيسكا الفان دو كورس اف سي 1. دونك اف سي 1 عنده دوبليطاج عنده كونتاكت اوفر وكونتاكت فيرمي. كونتاكت فيرمي فاش يتقاس ليا غادي يمشي ليا الماتيان ديال كا ام 1 وغادي يفيرمي ليا لاليمونطاسيون ديال الكا ا 1. هاد الكا ا 1 عنده بلوك طومبوريزي. دونك هاد لو بلوك طومبوريزي هو اللي غادي يدير ليا لاليمونطاسيون ديال هاد الكا ام 2. تري بيان. دونك غادي نزيد معاه اون باراليل واحد المانتيان. دونك غادي نسمي دونك هذا سي بلوك طومبوريزي ديال من غادي نسميه اللي غادي يعطيني تي 2 وهذا اللي هو سميتو الكا ا تابع ليا الكونتاكتور ديال الكا ا 1. دونك هذا طومبوريزي. تري بيان. دونك عندنا هذا المانتيان ديال من ديال الكا ام 2 13 14 وغادي يخدم ليا. دونك غادي يدير ليا ليكسيتاسيون ديال من ديال الكا ام 2 اللي غادي يدير ليا الديماراج ديال لو موتور ام 2. دونك في حاله دونك هاد لو بلوك هذا فاش غادي يديمار ليا الكا ام 2 دونك ما غاديش نبقى محتاجو. دونك في هاد الحاله هادي غادي ناخذ واحد الكونتاكت فيرمي ديال من ديال الكا ام 2 وغادي نديرو فوق لا بوبين ديال من ديال هاد الكونتاكت الكا ا 1. دونك غادي هذا نسميه الكا ام 2. دونك كونتاكت فيرمي. دونك لوغسكو
فاش غادي يتاكسيتا الكا ام 2 دونك غادي يحل ليا على الكا 1 دونك مابقيتش محتاجو، دار ليا لا طومبوريزاسيون، دار ليا كما كنقولوا لو رول نتاعو. دونك ابخي دونك لو موتور ام 2 راه مديماري جيسكا الفان دو كورس اف سي 2. دونك كما شفنا دونك غادي نديرو نفس البرانسيب بالنسبه للاف سي 1، غادي نديرو الاف سي 2. هاد الاف سي 2 دونك عنده حتى هو دوبل ايطاج، دونك غادي نسميه دونك هذا الاف سي 2. تري بيان. دونك هو اللي غادي يعطيني كما كنقولوا لاري ديال الكا ام 2. دونك هاد الاف سي 2 غادي يكون عنده واحد لو كونتاكت اوفر، دونك خدينا الفيرمي هو اللي غادي يدير ليا لاري، والكونتاكت اوفر هو اللي يدير لي الديماراج ديال الاف سي 2. دونك غادي ندير معاه اون باراليل واحد لو كونتاكت ديال المانتيان ديال كا ام 3. تري بيان. دونك هذا غادي نعطيه ديريكت حيت الكا ام 3 كيدير ليا لاري باش بالبوطون بوسوار اري. دونك غادي ندوز للتسميات. دونك غادي ندير هذا فان دو كورس، عندي فان دو كورس اف سي 2. تري بيان. دونك غادي خصني باش نروليه مع دونك تري بيان. دونك هذا عنده علاقه، عنده لي فان دو كورس ديال الاف سي 2. دونك عنده دوبل ايطاج. فان دو كورس عنده كونتاكت فيرمي اللي يدير ليا ديال كا ام 2، وفي كونتاكت اوفر اللي غادي يدير ليا ليكسيتاسيون ديال كا ام 3. كا ام 3 غادي نديرو له لا مانتيان حتى هو ديالو باش يبقى ريستي سو طونسيون. تري بيان. دونك كما كنشوف بان لاري ديال كا ام 3 غادي نديروها باغ لو بوطون بوسوار اري. دونك جو ريبيت الفونكسيونمون ديال الشيما دو كوموند. بدينا كما كنشوفوا بلاليمونطاسيون، دونك لا لين دو فاز الى لين ديال نوتر. عندنا لا بروتيكسيون، خدينا كونتاكت فيرمي ديال شاك رولي تيرميك، دونك دخلنا بهم. ابخي لاري جينيرال، دونك لاري جينيرال هي اللي غادي ندير ليا لاري ديال كما كنشوفوا ديال سيركوي كومبلي. دونك لورسكو نابوي سور لو بوطون بوسوار مارش، ليكسيتاسيون ديال كا ام 1. الكا ام 1 غادي يدير ليا لا مانتيان جيسكا الفان دو كورس اف سي 1. دونك الاف سي 1 فان دو كورس عنده دوبل ايطاج، عنده فيرمي اللي غادي يدير ليا لاري ديال كا ام 1 فاش غادي تحل، وغادي تسد ليا هذا وغادي يدير ليا ليكسيتاسيون ديال كا ا 1. دونك الكا ا 1 فيه بلوك طومبوريزي. هاد لو بلوك طومبوريزي غادي يبقى يحسب ليا جيسكا الفان دو كورس ديالاش هاد تي 2. دونك هاد تي 2 دونك غادي تحسب ليا فاش غادي يوصل ليا غادي يدير ليا الديماراج ديال كا ام 2. الكا ام 2 غادي يبقى ديماري جيسكا الفان دو كورس اف سي 2. دونك الاف سي 2 غادي تحل ليا هاد الكونتاكت نتاعو فيرمي، وغادي تسد ليا هاد الكونتاكت اوفر، وغادي تاكسيتا الكا ام 3. الكا ام 3 ريستي ديماري جيسكا لاري. دونك الكا ام 2 دونك في هاد الكا 1 ما بغيتوش انا يبقى اكسيتي. دونك في هاد الحاله هادي فاش يدير ليا لو رول نتاعو نقول له خاصو ضروري لاري ديزيكسيتاسيون نتاعو، وديزيكسيتاسيون دونك باش بالكا ام 2. دونك هو الرول نتاعو هو يديماري كا ام 2 ابخي ان سيرتان طون. كا ام 2 فاش يتاكسيتا هو اللي ناخذوا الكونتاكت فيرمي نتاعو نديرو فوق لا بوبين باش يدير ليا لاري ديال الكا ا 1. دونك هذه شيما دو كوموند بالنسبه للفاريونت نيميرو 3. من بعد ما خدمنا شيما دو كوموند غادي ندوزو ان شاء الله باذن الله شيما دو سينياليزاسيون. دونك على بركه الله. دونك غادي نمشيو ديما البوطون بوسوار اري. دونك هو هذا. دونك كما كنشوف في حالتي لا غادي نديرو انا حتى واحد لا لومب بوغ لو موتور ام 1. دونك غنسميوها اش 1، وغادي ندوزو لا لومب ام 2 لو موتور ام 2 غادي نديرو لا لومب اش 2، ولا لومب ام 3 غادي نسميوها الاش 3. تري بيان. وغادي نزيدو وحده ديال الديفو على بركه الله. دونك غادي نديرو لو كونتاكت ديال من بالنسبه للموتور ام 1. دونك غادي نعطيو واحد كما كنقولوا لا لومب نتاعنا. دونك عندي 3 موتور. دونك كل واحد غادي نعطيه لا لومب نتاعو، وغادي نزيد ان لومب ديال الديفو. في حالتي الا كان شي ديفو عندي غادي ندير واحد ديفو. دونك الديفو ما نهضرش عليه دابا. دونك غادي نحاول نشوف غير كما كنقولوا لا لومب الهاش 1. دونك هي هذه لا لومب هاش 1، وعندي لا لومب هاش 2،
وعندي لا لامب H3. Très bien. Donc هذه H1 H2 وهذه ال H3. دونك كما كنشوفوا هذه بور لو موتور M1 بور لو موتور M2 بور لو موتور M3. دونك هذه غادي نسميها الكا ام 1 فاش يكون خدام ديال الكا ام 1 غادي ناخذ واحد الكونتاكت نتاعو اوفر، وهذه الكا ام 2 بور لو موتور ام 2 وهذه الكا ام 3. تري بيان. دونك ندوزو نشوفو في حالة الا كان عندنا شي ديفو. دونك في حالة الا كان عندنا شي ديفو دونك غادي ناخدو لي رولي تيرميك. دونك لي رولي تيرميك هما اللي غادي يديروا لنا ديتيكسيون ديالاش ديال شي ديفو. في دابا في لو مومون في شيما دو كوموند خدينا الفيرمي نتاعهم. دونك في حالة الا وقع لنا شي بان دونك غادي يتحل ليا واحد فيهم ولا يقدروا يكونوا الا فوا عندهم ديفو. دونك كيتحل واحد فيهم غادي يقطع ليا كما كنقولوا لاليمونطاسيون على توت لي سيركوي. دونك غادي ندوز باش نخدم شيما دو سينياليزاسيون. دونك شيما دو كوموند راني درت لها لا بروتيكسيون تاعها. دونك غادي ندير واحد شيما دو سينياليزاسيون. شيما دو سينياليزاسيون تاعنا غادي نحاول ناخذ لو كونتاكت اوفر ديالاش ديال لي رولي تيرميك دونك هو هذا الاف 1 وغادي ناخذ الاف 2 والاف 3. دونك كما كنشوفوا دونك هذا غنسميوها الاف 1 الاوفر ديالو، هذا الاف 2 وهذا الاف 3. دونك كما كنقولوا كناخذوا الاوفر ديال شاك رولي تيرميك. دونك غادي يمشي ليا لواحد لا لامب اللي غادي دير ليا الديفو سينياليزاسيون ديالاش ديال الديفو. مي خاصني منجر لاليمونطاسيون. دونك لاليمونطاسيون اوبليغاتوار خاصني تكون من لا سورس. علاش ما خصنيش نشدها من لاري؟ دونك خاصني نشدها من لا سورس. دونك في حالة الا كان عندنا شي ديفو دونك غادي تحل ليا على شيما دو كوموند وديال سينياليزاسيون اون ميم طون. ولكن بالنسبه كما تشوفوا هاد لي 3 رولي واحد فيهم غادي يتسد وغادي يدير ليا ديفو كما كنقولوا في السينياليزاسيون ديالاش ديال اونكا ديال ديفو. تري بيان. دونك كما كنشوفوا دونك هاد كما كنقولوا لا لامب دو ديفو فوقاش غادي تاكسيونا في حاله الا كان عندي شي ديفو في شي موتور. دونك في رولي تيرميك دونك غادي يتحل ليا وغادي يقطع ليا على شيما دو كوموند وغادي يدير ليا لا سينياليزاسيون نتاعي وغادي تشعل لا لامب دو ديفو. دونك اهم حاجه خاصني نعرف خاصني ناخذ الفيرمي الاوفر ديال لي رولي تيرميك متلاصه بهم اون باراليل وغادي نجيب لهم لاليمونطاسيون من لا سورس. غنجيب لهم لاليمونطاسيون من لا سورس. دونك ما خصنيش نجيبها من لاري. دونك خاصني نجيبها من لا سورس. دونك هذه كتسمى شيما دو سينياليزاسيون. من بعد ما شفنا شيما دو كوموند شيما دو سينياليزاسيون غادي ان شاء الله باذن الله غادي نشوفوا شيما دو بويسونس. دونك كما كنشوفوا غادي نخدم كما غادي نشوفوا غادي نخدموا بلي تري فازي كما ما غاديش نبقى في المونوفازي. دونك عندي 3 فاز. دونك غادي نسمي لا فاز نيميرو 1 لا فاز نيميرو 2 اي لا فاز نيميرو 3. دونك هذا غادي نسميه L1 هذا L2 وهذا L3. تري بيان. دونك غادي نحاول ان شاء الله باذن الله باش غادي ندوز على واحد السيكسيونور. دونك واحد السيكسيونور ضروري دو بروتيكسيون. و سيكسيونور بارفوا غادي يكون عندي كما كنقولوا بورت فيزيبل. دونك سيكسيونور بورت فيزيبل. ابري غادي ندوز باش غادي نفرق لاليمونطاسيون نتاعنا. دونك هذا غادي نسميه كي 1 غادي نسميه كي. دونك عندنا لاليمونطاسيون تاعنا. دونك عندنا L1 عندنا L1 L2 L3 عندنا سيكسيونور. دونك ديريكسيومون غادي نعطي لاليمونطاسيون نتاعنا. دونك كما كنشوفوا عندي 3 موتور. دونك M1 M2 M3. دونك هذا هو لو موتور M1. دونك هذا M1 هذا M2
اي لو ديرني غادي نسميوه ام 3. دونك في هاد الحاله هادي فاش يكون عندي ديريكت مع اوكان بروبليم، ما عنديش المشكل. دونك ما عنديش كما كنقولوا دو سونس ولا 3 سونس. دونك كما كنشوفوا دونك هذا عنده واحد رولي تيرميك، ضروري خاص يكون عندنا رولي تيرميك. دونك لي 3 دونك هذاك غادي نسميوه الاف 1. هاد le relais thermique F2 et le troisième. Très bien. Donc هذا غادي يجي ليا الكا ام 1. دونك هذا غادي نسميوه الاف 1، هذا الاف 2 et le troisième الاف 3. Très bien. دونك عندنا الكا ام بالنسبه لي 3 كونتاكتور اللي خدينا ديال البويسونس. دونك هذا الكا ام 3، هذا الكا ام 2، هذا الكا ام 1. تري بيان. دونك هذا غادي يمشي ليا لا فاز نيميرو 1، هذا غادي يمشي لا فاز نيميرو 2، et le troisième غادي يمشي ليا الام لا فاز 3. دونك هذا غادي يمشي ليا لا فاز نيميرو 1، هذا لا فاز نيميرو 2، هذا غادي يمشي ليا لا فاز نيميرو 3. دونك كما كنشوف عندي لاليمونطاسيون ال 1 ال 2 ال 3، عندي سيكسيونور، عندي الكا ام 1، عندي فيزيبل اف 1، عندي الموتور ام 1، الكا ام 2 الموتور ام 2، الفيزيبل ام 2، وعندي الكا ام 3، عندي الفيزيبل كا ام 3. تري بيان. دونك هذه شيما دو بويسونس. على بركة الله غادي نشوفوا لا سيميلاسيون تاعنا سيغ لوجيسيال شيما بليك. دونك عندنا لي 3 كونتاكت فيرمي ديال لي رولي تيرميك، عندنا بوطون بوسوار اري اي بوطون بوسوار مارش. دونك لوسكو نابوي سيغ لو بوطون بوسوار مارش غادي تاكسيتا الكا ام 1، دونك الديماراج ديال ام 1 عطاتنا في سينيزاسيون بان الموتور ام 1 راه ديماري. دونك فاش غادي يبقى ديماري جيسكا الفان دو كورس اف سي 1. دونك اف سي 1 هو الاس 3 عنده دوبليتاج كونتاكت فيرمي وكونتاكت اوفر. دونك الكونتاكت فيرمي هو اللي يدير ليا لاري ديالاج ديال الكا ام 1 وبيان ديالاج ديال الموتور ام 1. دونك في هذه الحاله هذه غادي تلونسا ليا الكا ا 1 غادي تيكسيتا عنده بلوك طومبوريزي. دونك هذا البلوك طومبوريزي فاش غادي يكمل لو طون تاعو غادي اكسيتي الكا ام 2. الكا ام 2 اون ميم طون شنو يدير ليا غادي ديماري لو موتور ام 2 وغادي يعطيني سينيزاسيون بان الحاج دو ان الموتور ام 2 راه ديماري، وفي نفس الوقت هو اللي دار ليا ديزيكسيتاسيون ديال الكا ا 1. دونك دا عطاتني لورون تاعها خدمته خاصني نخرجها من السيركوي ما تبقاش توجور اكسيتي. تري بيان. من بعد غادي ندوزو للفان دو كورس اف سي 2 اللي هو اس 4 عنده دوبليتاج كونتاكت فيرمي كونتاكت اوفر. كونتاكت فيرمي هو اللي غادي يعطيني ديزيكسيتاسيون ديال كا ام 2 وبيان لاري ديال الموتور ام 2، وغادي يعطيني ليكسيتاسيون ديال كا ام 3 وغيعطيني لو موتور ام 3 ديماري باغ لا سينيزاسيون ديال هاش 3. غادي يبقى ديماري جوسكا لابوي سيغ لو بوطون بوسوار اري. دونك هو هذا البوطون بوسوار اري وغادي يقطع ليا على توت السيركوي. تري بيان. دونك كما كنشوف عندي السينيزاسيون بالنسبه للديفو عندنا 3 كونتاكت اوفر. دونك هاد لي كونتاكت فيرمي راه في نفس الوقت كيخدموا لانفيرس ديال لو كونتاكت اوفر. دونك اون فوا غادي ديكلونشا واحد رولي تيرميك دونك غادي يحل ليا على شي سيركوي دو كوموند وغادي يلونسي ليا سينيزاسيون بالنسبه للديفو. دونك هذا الى تحل هذا غادي يتسد، دونك كيمشيو معاكسين. دونك راهم محطوطين في ميم بلوك اللي هو رولي تيرميك. تري بيان. دونك هذه لا سيميلاسيون تاعنا سيغ لوجيسيال شيما بليك. دونك فينالمون عندنا شيما دو كوموند دونك هي هذه، وعندنا شيما دو سينياليزاسيون. تري بيان. دونك عندنا H1 H2 H3 بوغ لي 3 موتور. عندنا ديفو اون كا دو ديفو عندنا M1 و M2 M3. دونك الكا 1 هو اللي غيعطيني لا طومبوريزاسيون. عندي بوطون بوسوار مارش بوطون بوسوار اري. عندنا الفان دو كورس اف سي 1 وعندنا الفان دو كورس اف سي 2.
Très bien, donc هذا schéma de commande et de signalisation. Donc le schéma de puissance تاعنا عندنا 3 lignes donc triphasées L1 L2 L3 عندنا sectionneur KA1 عندنا le KM1 pour le moteur M1 K2 pour le moteur M2 و K3 pour le moteur M3 عندنا relais thermique بالنسبة ل F1 F2 F3 donc هذه schéma de puissance. ميرسي بور فوت اتونسيون، كنتمنى الفيديو كان عجبكم ونتلاقاو في فيديو قادم باذن الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.